الله معكم أحبائي. آخر تطورات الحرب بين روسيا وأوكرانيا حتى مساء 7 من يونيو، واصل الجيش الروسي عمليات التقدم في مدن كوستانتينيفكا وكوبيانسك إضافة إلى مدينة ليمن. لكن في المقابل كانت القوات الأوكرانية أيضا تتحرك في محيط مدينة ليمن في الجبهة وتحرز تقدما. فما الذي حصل؟ تابعوا التفاصيل حتى النهاية كي لا تفوتوا أي معلومة، وأشدد على ضرورة دعم القناة لتستمر وتنتشر أكثر ويستفيد الأصدقاء من هذه المعلومات. نبدأ من مدينة كوستانتينيفكا ضمن مقاطعة دونيتسك. الوحدات الروسية تمكنت من إحراز تقدم والسيطرة الكاملة على هذه المساحة باللون الزهري كما تظهر أمامكم. هنا عشرات المنازل والأبنية أصبحت تحت السيطرة الروسية. التقدم الروسي كان بعمق 1.13 كيلومتر بامتداد 1.35 كيلومتر. على طول المنطقة هنا تحرك الجيش الروسي في محاولة للضغط أكثر فأكثر على الأوكران. كيف ذلك؟ تلاحظون هنا أن هذه المنطقة ما زالت تحت السيطرة الأوكرانية إضافة إلى هذه المساحة. الجيش الروسي بتقدمه في هذه الجبهة ضغط بشكل كبير، ويحاول عبر القوات الروسية الموجودة في هنا في الجهة الشرقية السيطرة الكاملة على هذه البقعة، ما يساعد في الضغط على القوات الأوكرانية وحصارها ومحاولة دفع من الانسحاب كمرحلة أولى قبل أن يتم عملية التطويق. ولكن كما تلاحظون يعني المنطقة هنا في هذا الاتجاه يوجد نهر، والمنطقة هنا تحت السيطرة الروسية، وبالتالي خروج القوات الأوكرانية بات أمرا صعبا. يبقى السؤال كيف سيحصل كل هذا؟ كيف سينتهي الأمر؟ هذا الوقت سيجيب حوله. أما فيما يتعلق بنسبة السيطرة الروسية على مدينة كوستانتينيفكا، فمع ساعات المساء بلغت نسبة السيطرة 44.65%. الجيش الروسي يسيطر على هذه النسبة في مدينة كوستانتينيفكا. المعارك في المنطقة المحيطة مستمرة. نتحدث هنا عن جبهة شازيفيار أو باتجاه جبهة كوستانتينيفكا الغربية. أما فيما يتعلق أكثر نحو كراماتورسك وليمن، هنا في مدينة ليمن الجيش الروسي واصل عملياته متقدما ومسيطرا على بعض الشوارع الإضافية في هذه المدينة. بداية هذه هي مدينة ليمن كما تلاحظون. الجيش الروسي تقدم في هذا الاتجاه، سيطر على كامل هذه المنطقة باللون الزهري أمامكم. عمق التقدم للوحدات الروسية بلغ 270 مترا بامتداد كيلومتر وربع. على طول هذه الشوارع كانت القوات الروسية تتحرك وتسيطر، ولكن ذلك ضمن معركة صعبة. لماذا؟ كما قلت لكم كان الأوكران يتجهزون قدر الإمكان في محاولة لإعاقة القوات الروسية وينتشرون في المنطقة المحيطة لمنعه من التقدم. لذلك المواجهات لم تكن سهلة. فيما أيضا يعني كل ذلك القوات الروسية تزال تخوض معركة قوية في الأجزاء الشرقية منذ مدة طويلة. يعني القوات هنا الأوكرانية ضغطت بشكل كبير في مساعي لاستعادة السيطرة، ولكن الروس قدر الإمكان على ما يبدو صمدوا. فبقيت هذه المنطقة رمادية كلا الطرفين يتقاتلان بها، لا أحد يفرض عليها سيطرة بشكل كبير. المعركة في هذه المنطقة قوية. تلاحظون كثرة المناطق الرمادية في هذه الاتجاهات، ويعود ذلك إلى محاولات الاختراق المكثفة لدى الطرفين تجاه مناطق سيطرة بعضهما البعض. أيضا ضمن نفس الجبهة هنا كانت الوحدات الأوكرانية قد تمكنت من الاختراق. نتحدث عن جبهة بين يكون قول ليمان وكراماتورسك. هنا في أوزيرني الجيش الأوكراني عاد مجددا إلى هذه البلدة وسيطر على الأجزاء الغربية منها. على طول هذين الطريقين كما تلاحظون بدأ الأمر باختراق في وقت سابق. من تابع الفيديوهات يعلم كل ذلك، يعلم أنه كان هناك منطقة رمادية في هذا الاتجاه. دفع الأوكران بمزيد من القوات على طول المنطقة هنا حتى سيطروا على كامل هذه المساحة باللون الأزرق. كما تلاحظون المنطقة السكنية موجودة هنا، ومنطقة سكنية موجودة هنا باتت تحت السيطرة الأوكرانية. هذا التقدم الأوكراني أمامكم هو بعمق
1.34 كيلومتر بامتداد 1.88 كيلومتر. القوات الأوكرانية هنا يعني على ما يبدو تحاول استطلاع الأمر، هل هناك نقاط كان يستخدمها الأوكران لا يزال يستخدمها الجيش الروسي ويحاولون يعني قدر الإمكان أخذ الحيطة والحذر، أم يستطيعون الاختراق بسهولة؟ هذه أسئلة تدور في ذهن الأوكران على ما يبدو للاختراق أكثر باتجاه يامبيل والقيام بعمليات باتجاه ديبروفا. هناك أمر هام أحبائي فيما يتعلق بعملية نسبة السيطرة الروسية على مدينة ليمن تبلغ 14.57%. أما فيما يتعلق بالعودة إلى هذه المنطقة، هنا الجبهة هامة للغاية. هناك نهر يقسم المنطقة كما تلاحظون، هذا الخط الأزرق، وبالتالي الطرفان يعملان باتجاه المنطقة هنا شمالا وجنوبا، والعمليات لا تزال مستمرة. أما فيما يتعلق باتجاه ريو ألكسندريفكا، فالضغط كبير هنا من الوحدات الروسية، ولكن في نفس الوقت قابله دفاع من الجيش الأوكراني، وبالتالي بقيت خريطة السيطرة كما هي، ولكن هناك معركة قوية في محاولة من الجيش الروسي للسيطرة على مركز هذه البلدة في الوسط هنا. أما فيما يتعلق بالعمليات باتجاه كوبيانسك، ففي المنطقة هنا في كوبيانسك، وخاصة بعد الفيديو الذي نشرته صباحا، أريد دوما أن أشكركم على محبتكم ودعمكم ومشاركتكم للفيديوهات. في هذه المنطقة الجيش الروسي وسع السيطرة أكثر في الجهة الشرقية ومحيطها باتجاه المنطقة هذه. العمليات الروسية أدت إلى السيطرة على كامل هذه المساحة باللون الزهري. هناك مساحات ومحاولات لتأمينها، بمعنى لاحظوا في هذه المنطقة المساحات التي جرى تأمينها غابتين أو حرشين في هذا الاتجاه، هنا الحرش الأول وهنا الحرش الثاني، إضافة إلى التقدم على طول هذا الطريق والسيطرة على بضعة منازل هنا في هذه المنطقة. وبالتالي العمليات الروسية متواصلة. هنا التقدم الروسي كان بعمق 730 مترا على امتداد 2.29 كيلومترا. هذا هو التقدم الروسي في هذه الجهة. إضافة إلى ذلك هذه التقدمات، القوات الروسية على ما يبدو تحاول الاختراق باتجاه بودولي من هذه الجهة من هذا الطريق، ولكن هناك مجموعة من المنازل في هذه المنطقة يعني الأوكران يبدو يستخدمونها ويحاولون إبقاء الجيش الروسي بعيدا عن بودولي. في نفس الوقت الجيش الروسي لا يزال موجودا في بودولي في هذه المنطقة، ويحاول أيضا الضغط من عدة نقاط، دون أن ننسى ما حصل في اتجاه كوشيريفكا في هذه المنطقة في 4 يونيو، حيث أيضا الجيش الروسي يواصل التحرك في هذه الاتجاهات. أحبائي يعني كما تلاحظون العمليات مستمرة والضغط متواصل ولا يتوقف، والطرفان يحاولان يعني قدر الإمكان القيام بعمليات تجاه بعضهما البعض. هناك البعض قد سألني في وقت سابق حول ما يحصل في زابوروجي. في زابوروجي الأمور على ما هي عليه، العمليات لا تزال مستمرة لدى الطرفين. الضغط الروسي متواصل في محيط السجن هنا في ماناتوكماشكا، مع عمليات في محيط يلابيلسكي ولكن دون أي تغييرات. وفي نفس الوقت الأوكران لا يزالون يضغطون في هذه الجبهة من زابوروجي. أما في دانيبرو فالعمليات على ما هي عليه مرتبطة مباشرة بجنوب دونيتسك وبقطاع بوكروفسك، وأيضا دون أي تغييرات. هذا كان كل شيء حتى الساعة. أي جديد سأوفيكم به لاحقا. أعود لأدعوكم مجددا لدعم القناة بكافة الوسائل الممكنة، مشاركة الفيديوهات ليستفيد الأصدقاء، وطبعا تأكدوا من مشاهدة كل ما تقدمه القناة من فيديوهات. شكرا على وقتكم الثمين، وإلى اللقاء بفيديو آخر.